نايضه نايضه مرونة اليوم، كتشوف غير الفيديوهات جايين من الصين. عرفتوا بشحال هاد la marque كتبيع لكم؟ بشحال كتقام في الصين؟ This Birkin bag at Hermes Boutique will cost you 38,000 USD. But what is the real cost? The total cost will be 1,400 USD. 130, 130. شكون اللي نوض هاد البلبلة؟ هو الحاج السي عمي ترامب، هو اللي نوض هاد البلبلة ملي دار لهم الضريبه، دار لهم عرفت شحال في المية. ملي دار الضريبة بحال هكاك، ناضوا الشركات الصينية اللي كينتجوا الماركات العالميين، كاينه الفريش. One person has started the dumbest trade war in the history of America. Congress has the power to rein that back in. And if Donald Trump and his team won't do it, then Congress should step up and do it before more damage is done. مثلا بحال الشركة اللي دايرها انا فوق راسي، السبرديله كتقام عندها 15 دولار. Your Nike and Adidas shoes, 80% are made in China and cost only $15. They just add a logo in the US or Germany. هي 150 درهم. شحال كيبيعوها؟ شحال كيبيعوا؟ العقلية القطيع كاينه ديال 2000 درهم، هادشي اللي كنسمع انا ما شريتش، لا شريتها. كاين ديال 3000، كاين ديال 4000، كاين ديال 5000، كاين ديال ما عرفت شحال مليون، شي ارقام خياليه. Bag costs 6,150 from the boutique. The other 300 made by me. نايضه الشركات ديال الصين كيفرشوا في الشركات ديال الميريكان. علاش؟ حيت هما كياخذوا produit من عندهم، يعني مصنع 100%. شنو كيديروا له؟ كيمشي الميريكان، ملي كيمشي الميريكان كيديروا له التيكيتا وتيديروا made in مثلا USA ولا made in Europe، راكم عارفين القصة كي دايرة. وعقلية القطيع اللي كاين في العالم كامل، انا فرحان حيت بداو كيفيقوا. واحد الفيديو ديال واحد السيد، ماركة ديال، على حساب الفيديو اللي قال هو سميتها غوتشي، شدا قال لك مقيومه ب 70 سنت. 70 سنت ما عرفتش واش 70 درهم، واش 70 ريال، ما عرفتش انا 70 سنت شنو هي، واش 7 دراهم، ما عرفتش شحال. First of all, after finding out what I just found out about the U.S. and China, I want to say I'm highly ticked off. I'm highly upset. 3 years ago, I paid $450 for these Gucci slides at the Gucci store right here in Houston, Texas. And now China done exposed the fact that these shoes right here only cost 75 cents to produce. You know what? Real Gucci slides. I'm done. Hell, these Gucci slides. You know what? Whatever. My ass over here. China, listen. If y'all watching this, China, I have nothing against y'all. I want to personally say thank you. What they did was wrong. 75 cents for Gucci slides. I got about 15 pair of these things in my damn closet. What the hell's going on, man? 75 cents. How much were these to produce? How much were these, huh? Were these another one of those famous slides that Valentino that only cost 10 or 12 cents? 70 سنت، يقول لك كتباع بزباله فلوس. دابا ديك الصنداله مثلا، بحال واحد الصنداله عندنا هنا معروفة في المغرب، كيشريوها، راك عارف، كيتعاندوا، الصنداله كيشريها ب 600 درهم. شحال تكون قيمة على هاد الشركه؟ 70 درهم، 80 درهم. ولكن راك عارف عقلية القطيع، خصنا نتحروا منها. تشري الصنداله ديال الميكا وعيش الحياة اصاحبي، 260، 300، هذيك كتحفظ وهذيك كتحفظ. بغيتي الماركة يكون ثمن مناسب، ماشي مشكل، بغيتي الجودة يكون ثمن مناسب، لكن دوك الاثمنه الخيالية اوليدي داكشي ما خدامش. وتحياتي، السلام عليكم ورحمة الله. بصحتك la marque.